السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك نكملو توجور في لابارتي ديال لي رياكسيون دوكسيدون ريدكسيون، لابارتي 4 اللي غنخدمو فيها دونك ليكواسيون بيلون. دونك كنا شفنا كيفاش نحددو لا دومي ايكواسيون كو سو سوا في ميليو اسيد ولا في ميليو بازيك. هاد المرة ابارتيغ من هادوك لي دومي ايكواسيون غنحاولو نحددو ليكواسيون بيلون. الوغ في هاد ليكواسيون بيلون شنو تيكون عندنا؟ دونك او موان تيكون عندنا جوج ديال لي كوبل اوكسريد. دونك اون فا كونسيديري لو بروميير كوبل غنسميه اوكس 1، غيكون معاه الريد 1. ومن بعد اون فا كونسيديري ان دوزيام كوبل اللي غنسميه كوبل 2. وشنو غيكون عندنا فيه؟ غيكون عندنا فيه اوكس 2 مع الريد 2. دونك الله يرضي عليكم، الحاجة اللي خصنا نردو ليها البال سي كو راه ما عمر لوكس غيتفاعل مع لوكس ولا الريد مع الريد. ديما الا كان شي رياكسيون غتكون ما بين لوكس و الريد ولا هاد لوكس مع هاد الريد. سي بور سولا تنصحكم ديما ملي تكتب لي كوبل ديالك دير بحال غاما. دونك هذا غاما. شنو تيعني هاد غاما؟ تيعني بلي اوكس 1 غيكون مع الريد 2 و اوكس 2 غيكون مع الريد 2. دونك الا افترضنا مثلا اوكس 1 هو اللي غيكون رياكتيف مع الريد 2، دونك شنو غنديرو تو دابور؟ غنديرو لا دومي ايكواسيون ديال لوكس، قلنا غيكونوا مع لي زيليكترون، غيعطينا الريد 1. ومن بعد شنو قلنا هاد لوكس 1 غيتفاعل مع الريد 2. دونك نصيحة ملي تبغي تكتب لا دومي ايكواسيون الثانية اشنو قلنا اوكس 1 غيكون مع الريد 2. نبدا بالريد 2 نديرها تحت من لوكس 1. دونك غندير الريد 2 هنا دوبل فلاش اوكس 2 غيكونوا مع لي زيليكترون. متفقين؟ هذه لا دومي ايكواسيون الاولى ديال الكوبل الاول، وهذه لا دومي ايكواسيون الثانيه ديال الكوبل الثاني. اشنو تيبقى ليا دابا؟ تيبقى ليا غنحدد ليكواسيون بيلون. الوغ باش نحدد ليكواسيون بيلون بحال الماط، دومي مع دومي غيعطيني ايكواسيون بيلون. دونك شنو غيكون عندي في هاد ليكواسيون؟ غتكون عندي اوكس 1 بلس الريد 2 غتعطيني الريد 1 بلس اوكس 2. متفقين؟ الوغ باش نفهمو مزيان نعطيكم ان اكزامبل سامبل ديال دو كوبل. لو بروميير كوبل دونك اون فا كومونسي بار ليكزامبل 1. اشنو غيكون عندنا؟ الكوبل 1 غنعتبرو مثلا زد ان 2 بلس مع زد ان، والكوبل 2 غيكون عندنا ناخدو مثلا لو كويفر سي او 2 بلس مع سي او. نفترضوا مثلا في لا رياكسيون قال لك راه غيكون عندنا زد ان 2 بلس في لي رياكتيف. انا اوتوماتيكمون ملي تنسمع زد ان 2 بلس في لي رياكتيف سيتادير غيكون معاه سي او 2 بلس سي او باردون، و سي او 2 بلس غتكون مع زد ان. دونك تنكتب لي دومي ايكواسيون. شنو قلنا؟ غنكتبوا لا دومي ايكواسيون ديال زد ان 2 بلس غيكون عندنا 2 زيليكترون، وفي لوطر كوتي زد ان. اللي عنده مشكل في الدومي ايكواسيون يرجع لي فيديو بريسيدونت. الوغ من بعد تنكتب لا دومي ايكواسيون ديال سي او. دونك من الاحسن نكتبها تحت من زد ان 2 بلس. دونك سي او سي ان ريدكتور غيعطينا سي او 2 بلس لوكسيدون بلس 2 زيليكترون. متفقين؟ ومن بعد باش نكتب ليكواسيون بيلون تيبقى لي غنجمع. الوغ شنو غيعطيني؟ شنو غتعطيني ليكواسيون بيلون؟ غتعطيني زد ان 2 بلس بلس سي او فلاش دونك زد ان بلس سي او 2 بلس. هذه هي ليكواسيون بيلون. دونك هنا تيبان لكم راه ساهل. نعطيكم ان دوزيام اكزومبل وردوا معايا البال لواحد القضيه. دونك غندير اكزومبل 2.
هنا les couples qu'on va considérer, on va considérer par exemple donc MnO4 moins مع Mn2 plus. وبالنسبة le deuxième couple نفترض مثلا alors Zn2 plus مع Zn. واخا المرحلة الأولى نكتبو لا دومي إيكواسيون، نفترضو مثلا MnO4 موان هو لو رياكتيف، دونك مع من غيكون؟ غيكون مع Zn، ندير غاما غيكون مع Zn. دونك ديجا راه صايبنا هاد لا دومي إيكواسيون في ميليو أسيد، رجعو لا فيديو بريسيدونت. دونك هنا تنديرو 8H بلس 5 إلكترون غتعطينا Mn2 plus 4H2O. وبالنسبة لو دوزيام كوبل شنو غنديرو؟ دونك غنديرو Zn، نبداو ب Zn لو ريدكتور، هنا Zn2 plus 2 زيليكترون. دونك هنا خصني نرد البال لواحد القضية، ملي غنجي ندير ليكواسيون بيلون il faut faire attention. شنو هي الحاجة اللي خصنا نردو ليها البال؟ شوفوا معايا مزيان في لو نومبر ديال لي زيليكترون. في لا دومي ايكواسيون الاولى عندي 5 ديال لي زيليكترون، في لا دومي ايكواسيون الثانيه عندي غير 2 ديال لي زيليكترون. دونك هنا خصنا نردو البال، خصنا بعدا اول حاجه نقادو لي زيليكترون، ماشي بحال لو كا بريسيدون. لو كا بريسيدون عندنا جوج ما كاينش مشكل، مي في هاد لا سيتوياسيون خصنا نقادو لي زيليكترون. الو فكروا معايا مزيان شنو غنديرو. دونك هنا لا سوليسيون شنو هي؟ عندك 5 و2، اشنا هو اقرب مضاعف مشترك بيناتهم؟ لو بلو بتي مولتيبل كومان بيناتهم هو 10. علاش؟ حيت الا ضربت 5 في 2 غتعطيني 10، وإلا ضربت 2 في 5 غتعطيني 10. دونك تو سامبلومون هنا غنضرب في 2 وهنا غنضرب في 5. كوم سا غنكون قديت لي زيليكترون، غتولي عندي 10. ومن بعد باش نكتب ليكواسيون بيلون شنو غندير؟ دونك تو سامبلومون غنشر. دونك هنا 2 MnO4 موان مزيان زائد 16H بلس زائد 10 ديال لي زيليكترون مزيان. دونك هنا نورمالمون بلا ما نكتبو لي زيليكترون حيت غيتعاودو من هاد الجهه وديك الجهه الاخرى، واخا سينو من بعد غنضيف عليهم 5 Zn فلاش باش نحط لي برودوي ما ننساش. دونك 2 Mn2 plus 2 في 4 غتعطيني 8H2O، ومن بعد نزيد 5 Zn2 plus 10 ديال لي زيليكترون. الوغ كيما قلت لكم بالنسبه لي زيليكترون دابا راه مقادين، دونك سي با لا بين باش نكتبو هاد 10 ديال لي زيليكترون، دونك حيت كاينه اون ريبيتيسيون هنا وهنا. دونك هنا نقدر نشطب على لي زيليكترون، دونك غتولي عندي ليكواسيون بيلون هي هادي. دونك الله يرضي عليكم ردوا البال ملي تكتب لي دومي ايكواسيون الا كانوا لي زيليكترون ما مقادينش دونك تتقلب على لو بلو بتي مولتيبل كومان. سينو الا كانوا لي زيليكترون مقادين دونك راه تستخدم ديريكتومون تضيف هذا على هذا. وردوا البال راه ما عمر لوكسيدون تيتفاعل مع لوكسيدون ولا الريدكتور مع الريدكتور. دونك حاولوا ديما خدموا بغاما كوم سا ما تغلطوش في لي رياكتيف اي لي برودوي. الوغ هادشي اللي عندنا في هاد لا فيديو، جيسبر تكونوا استفدتوا شويه في هاد الدرس ديال لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون اللي فيه 4 ديال لي بارتي. مازال لينا لابليكاسيون ديال لي رياكسيون اوكسيدو ريدكسيون في طابلو دافونسمون. نتلاقاو بروشامون ان شاء الله. يلا تهلاو في ريوسكم.